مساء الخير. بدي اتمنى عليك يا ريت بس تسمعني من التليفون وبتوطي صوت ال TV. تفضل. الو. الو، ايه عم نسمعك. انا عم بسمعك. ايه تفضل. اول شيء بدي مسيك ومسي ضيفك يلي غالي على قلبي كثير استاذ جوزيف ابو فاضل. تسلم، شكرا. وبدي مسي شاشة ال OTV وكل لبناني مواطن حر بهذا البلد. تسلم. انا بدي اقول اني انا زلمة علماني، بحب يسوع مثل ما بحب النبي محمد. بقول انا باسم الاب والابن والروح القدس مثل ما بقول بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح. اثنيناتهم عندي بذات الوزن. وانا ليلة من شاشتك بدي اقول لكل اللبنانيين انه بيكفينا بقى، كلنا عنا اولاد وكلنا بدنا نربي اولادنا بهذا الوطن. بدي اقول له لاحمد الاسير، هيدا الصرصور هو وفضل شاكر تبعه، اذا ما في حدا بيسترجي يقول هذا الكلام انا بدي اقوله. معك. انا ما عم بحضر لا Arab Idol ولا Voice. انا كرهت هيدي الموازنات والامن بالتراضي. بدي اقول له لاحمد الاسير، انت وفضل شاكر تبعك فشل على رقبتكم، انتم كل بشد على مشدكم. صرميتوا لقائد الجيش جون قهوجي على راسكم يا كلاب اثنيناتكم. Okay؟ وصرميت كل مواطن حر بهذا البلد على راسكم، وصرميت كل شهيد بهذا البلد على راسكم. انت وفضل شاكر تبعك كلاب حقكم ربع ليرة. صحيح. بس بدكم رجال تطلع توقف في وجهكم يا كلاب يا ولاد كلاب. حتى الجيش. هيدا الكلمة اللي بدي اقولها. في يعني انا بقول اشهد ان لا اله الا الله، انا مسلم قبل ما اكون مسيحي، انا مسلم قبل كل المسيحيين وانا مسيحي. انا بقول باسم الاب والابن والروح القدس، وبقول اشهد ان لا اله الا الله. وانا انا انا بدعس بكل ارض مسلمة قبله هذا الكلب الحقير يلي عم بقتل هذا البلد. انا مسلم قبله وانا مسيحي قبله. زين العمر، كلنا بدنا نربي اولادنا بهذا البلد. ويلي بدي اقوله انه صرميته لجان قهوجي على راسه لهذا الكلب جان احمد الاسير، كلب حقه ربع ليرة هو وفضل شاكر تبعه. هذا البلد بده دولة توقف، بدها رجال تجيبهم بالصرمي لهودي الكلاب وتحبسهم. انا عندي اولاد، ما بقى فيني احمل هودي الكلاب يحكموا هذا الوطن، ولا بقى فينا نعيش بوطن يحكموا هيك كلاب حقه ربع ليرة. ليك يا فضل شاكر، اذا انت ما في حدا بوجهك يوقف بوجهك يلي تابع الربع ليرة يلي بده المصاري، انا ما بدي مصاري. اذا انت زعيم عصابة okay بالجهة يلي انت فيها، انا زعيم عصابة بالميل يلي انا فيها. وليك نحن ما بدنا زعماء عصابات. تفتكرني اني انا، اوعى تفتكرني انا يا فضل شاكر اني انا جبان، او يا احمد الاسير اني انا جبان. زين العمر. ليك وليه؟ انا زين العمر. من عرض اليوم تفضلوا انزلوا على الساحة وبتشوفوا انه في رجال. لا يا ما كلاب يا اولاد الكلاب. نحن كنا عم نحكي اليوم كل صرمية شهيد بالجيش اللبناني. انا بفهم حرقه قلبك. بالراس مع احمد الاسير وفضل شاكر. بفهم حرقه قلبك وبفهم انه هيدا موضوع. بس هيدا الولد ما بده مسيره، هاي المسيرة ما في شك. قتلتنا هاي المسيرة، ما بقى بدها مسيره. ما في شك، بس ما بدنا نرد بنفس الاسلوب. نحن بنآمن بوجود الدولة وبنآمن طبعا. عالم كلاب شبانات، بس قال لهم انه طلع واحد اسمه زين العمر بده يتحداكم يا كلاب يا عصب. لا شكرا لك على كل حال على هالمداخله. انا بدي اقول انه يمكن صح انه المصاب اليم، ولكن نحن بنآمن بوجود الدولة، بنآمن بالمؤسسه العسكرية، وبنوثق فيهم بانه هن ياخذوا المبادرة.